الرياح شديدة يا ريس والبحر هايش خالص. ارمي كل حاجة في السفينة. حاضر يا ريس. هناك البحر هادي يا ريس، اشمعنى احنا؟ اجمع كل البحارة بسرعة وامسكوا المجاديف يمكن نوصل هناك. حاولنا كتير يا ريس، شكل الإله غضبان علينا. كل واحد يصلي لإلهه يمكن ينقذنا من الهلاك. هو يونان نايم والسفينة هتغرق. نايم؟ هو ده وقت نوم، نايم مين يا عم؟ تحت جوه السفينة. تعالى بسرعة نصحيه، اصحى. هو انت مش حاسس باللي احنا فيه؟ هو في ايه بالظبط؟ هو فيه ايه؟ انت نومك تقيل قوي. ومصرخ لإلهك يمكن يسمعه وينقذنا. كل اللي بيحصل ده بسببي انا. بسببك انت؟ ليه انت مين؟ انا هارب من الرب اله السماء. لا انت تيجي تسمعنا كلنا عشان نشوف ايه اللي حصل. كل يسمع هنا. هتسيب المركب تغرق يا ريس؟ سيب كل اللي في ايدك وتعالى بسرعة. انا متأكد ان يونان هيصلي لربنا والبحر هيهدى. ده نبي من انبياء الله. قلنا انت مين ومنين وشغال ايه؟ انا عبراني هارب من الرب اله السماء. طب نعمل ايه عشان البحر يهدى علينا؟ ارموني في البحر والبحر هيهدى. ايوه ارموه خلينا نخلص. لا احنا مش هنرميه، احنا نعمل جرعة ونشوف مين هو فينا السبب. انا هو السبب، انا عارف. نعمل الجرعة وهيبان مين السبب. كلكم اقفوا دايرة وهنشوف مين هو السبب. القرعة وقعت على العبراني يونان، ارموه نخلص بقى. لا احنا نعمل جرعة تاني يمكن السفينة اهتزت من الموج. وقعت تاني على العبراني يونان. مش قلت لكم اني انا السبب؟ يا رب إله السماء احنا عرفنا انك ليه سلطان على البحر ومش عايزين نقتل النبي يونان ونرميه في البحر. يا رب لو انقذتنا من الموت هنعبدك ونكون عبيد ليك. يلا بسرعة ارموني. لا يونان النبي لا، أرجوك وأهل نينا وأوميجا. ربنا اكيد هيبعت نبي غير هناك. يا رب سامحنا. يلا ارموه. ايه ده؟ البحر هدي والريح سكتت. يونان ضحى بنفسه عشاننا كلنا نعيش. تعالوا نصلوا لرب إله السماء.